فنعم، إسرائيل هزمت على الأرض اللبنانية. شو وين بيتك؟ أي بيت؟ لا في المقاومة. هناك استعدادات حالية جارية لعودة جميع العائلات التي نزحت من خارج المدينة. نحن لك كل اللي صار، مش هذا بيتي راح ولك في ايش للمقاومة. كل شيء بيرجع بيتعمر، المهم نحن ضلينا طيبين. كل سنة.